السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور تو الموند. هذا الفيديو موجه لتلاميذ السنة الرابعة متوسط. إذا كما وعدناكم سابقا راح نديروا مراجعة لاختبار الفصل الأول، وأول جزء من المراجعة راح يكون في هذا الفيديو. هذا الفيديو راح نديروا فيه مراجعة شاملة لدروس المقطع الأول والمقطع الثاني سيكونس 1 و 2، وراح نزيد لكم إضافة إلى ذلك، يعني راح نديروا هذه تاع مراجعة، وراح يكون عندنا فيديو ثاني للأسئلة، صيغ الأسئلة الممكنة اللي راح تقدر تجيكم في الامتحان، وأيضا فيديو آخر خاص بالوضعية الإدماجية. ندخل مباشرة في الدروس، وراح تلقاو في صندوق الوصف الآخر البي دي اف، رابط بي دي اف تاع هذا المجلة اللي راهي قدامكم. نبداو بالدرس الأول تاعنا اللي راح يكون le vocabulaire de l'argumentation. Ça veut dire quoi le vocabulaire de l'argumentation؟ هما مجموعة من الكلمات والمصطلحات اللي عندهم علاقة بالنص الحجاجي، le texte argumentatif. نبدأ بأول كلمة اللي هي le thème. كلمة le thème معناها le sujet ولا l'idée générale، هي الفكرة العامة ولا الموضوع تاع النص، الموضوع اللي يدور عليه النص، يتكلم عليه النص. Deuxième mot اللي هو la thèse. La thèse c'est quoi? C'est l'opinion, c'est l'avis, c'est le point de vue et c'est la position de l'auteur. إذن هي موقف ووجهة نظر ورأي الكاتب. داكور، هذو 5 كلمات عندهم نفس المعنى اللي هو وجهة نظر الكاتب والرأي الشخصي للكاتب اللي يديروا في في المقدمة تاع النص الحجاجي، le texte argumentatif. كلمة أخرى اللي هي argument. Les arguments ce sont quoi? Ce sont des preuves, des pensées, des idées. هي أدلة، هي أفكار، براهين، حجج يستعملها الكاتب في النص الحجاجي dans le texte argumentatif pour défendre la thèse. إذا باش يدافع على الرأي الشخصي نتاعو يستعمل les arguments. Il emploie les arguments pour défendre la thèse. الكلمة الموالية اللي هي راح تكون كلمة argumenter. وش معناها argumenter؟ Argumenter, ça veut dire prouver, démontrer quelque chose، يعني تثبت وتبرهن وتدافع وتحاول تقنع حول فكرة معينة. كي نكونوا في المقطع الأول نستعملوا نقولوا argumenter بين قوسين persuader، وكي نكونوا في الميدان الثاني le projet 2 نقولوا argumenter بين قوسين convaincre. وش هو الفرق بين persuader و convaincre؟ persuader هي أنك تقنع باستعمال أدلة تاع العاطفة، باستخدام العاطفة. أما convaincre هي أنك تقنع باستخدام أدلة منطقية، داكور، تستخدم العقل والمنطق، لا لوجيك. كي تستعمل العاطفة نقولوا persuader، كي نستعملوا العقل والمنطق لا لوجيك نقولوا convaincre في البروجي 2، persuader في البروجي 1. الكلمة الموالية في le vocabulaire de l'argumentation راح تكون les exemples. Les exemples هما نفسهم les illustrations، الأمثلة والصور. dans un texte نستعملوا أمثلة. مثلا نتكلم أنا على les sites touristiques، je donne des exemples، d'accord. نمد أمثلة على des sites touristiques مثلا dans la ville d'Alger. هذا le vocabulaire de l'argumentation. في واش يساعدكم هذا الدرس؟ كي تعرفوا هذا الدرس تقدروا كي يمدوا لكم ان تكست argumentatif vous pouvez l'analyser، تقدروا تحللوه، يعني تقراوه وتفهموه وتستخرجوا منه هذه المعلومات الأساسية. كي نقول لك واش هو لو تام تاع لو تكست، تقول لو تام معناها الموضوع. كي نقول لك واش هي لا تيز dans un texte argumentatif، تعرف بلي لا تيز هي موقف الكاتب وتقدر تستخرجها. بالنسبة لبعض الملاحظات حول لا تيز قبل ما نفوتوا للدرس التالي. لا تيز dans un texte argumentatif، la thèse peut être implicite ou explicite. وش معناها؟ يعني لا thèse تقدر تكون explicite معناها واضحة وظاهرة، يعني باينة. كيفاه باينة؟ تلقاوها تبدأ بلي verbe d'opinion، les verbes et les expressions d'opinion، أفعال الرأي اللي راح نشوفوهم إن شاء الله في درس راو جاي. اما كيما يعني يا اما تلقاوها فيها un verbe d'opinion، ولا تلقاوها جمله في المقدمه une phrase dans l'introduction، وتكون هذه الجمله فيها يعني تعابير توضح وتبين باللي الكاتب نتاعنا راه يمد الراي الشخصي نتاعو حول الموضوع.
داكور، مثلا جو دي الجي اي لا بلو بيل فيل دو l'Algérie. هذه الجملة واضحة بلي سي ان اوبينيون، باردون سي اون اوبينيون، سي ان افي دو لوتور. داكور، بوين دو فيو تاع لوتور، لا تيز. اما لا تيز امبليسيت يعني الغير واضحة، يعني رأي الشخصي كيكون غير واضح، هنايا واش راح يكون؟ راح الكاتب تاعنا ما راحش يستعمل جملة في النص، جملة يعني واحدة تبين الآخر، لا لا. لا تيز امبليسيت نتوما تستنتجوها، يعني تقراو النص كامل وتعرفوا الكاتب نتاعكم على واش راه يدافع. هذيك الفكره اللي راه يدافع عليها تحاولوا ديروها نتوما في جمله. مثلا يمدو لكم ان تكست كي بارل سور لا فيل دو دالجي، ما يستعملش الكاتب جمله واضحه في النص، تقراو النص تفهموا الكاتب على واش راهو يدير، باللي راهو يتكلم على لا بوتي دالجي باغ اكزومبل. فو ديت باللي مثلا ا مون افي ولا ديريكتومون تكتبوا لا فراز تاعكم الجي اي لون دي بلو بيل فيل دو l'Algérie. اذا نتوما تفهموا الفكره وديروا لها الصياغه كما بغيتوا، يعني صياغه الاجابه كل تلميذ ويقدر يجاوب كما بغى، المهم يكون عندهم هدف واحد. اذا بدون اطاله ننتقل للدرس الموالي واللي راح يكون لو شون ليكسيكال. وش هو لو شون ليكسيكال؟ درس مهم بزاف في السنه الرابعه متوسط ودائما يجيكم. لو شون ليكسيكال بالعربيه هو الحق المفاهيمي، احنا ما يهمناش الترجمه نتاعو، يهمنا المعنى نتاعو. لو شون ليكسيكال باردون سي لونسومبل دي مو سوا دي نون دي فيرب دي ادجيكتيف دي زادفيرب، يعني هي مجموعه من الكلمات مهما يكون الطبيعه نتاعها، يعني افعال، اسماء، ربما صفات، المهم مجموعه من الكلمات لي كي دون ان تكست se rapportent à une même notion، يعني في نفس النص، هذه الكلمات يكونوا في نفس النص ويكونوا عندهم موضوع واحد، يعني عندهم علاقة بنفس الموضوع ولا بنفس الفكرة. مثلا ندير مثال، كلمة ميليتير، مثلا ان بلان ميليتير، ان سولدا، مثلا جو دي لي زارم. لي زارم هما الأسلحة، لي سولدا هما الجنود، وعندنا ان بلان ميليتير معناها مخطط عسكري. هاد ثلاث كلمات نقولوا بلي il appartiennent au champ lexical de la guerre، ينتميو للحقل المفاهيمي للحرب. داكور، نقول لكم مثلا الحقل المفاهيمي للطبيعه تقولوا لي لي زاربر، لي زانيمو، باغ اكزومبل جو دي لي بلانت كما قلنا لي زاربر، مثلا لي بيزاج، هذو ايضا كلمات ينتميو قلنا لو شون ليكسيكال تاع الاخر تاع لا ناتور. وانتم على حساب لو تاكس نتاعكم راح يطلبوا منكم ان شون ليكسيكال بريسي. جو بونس تكونوا ايضا فهمتوا هذا الدرس تاع لو شون ليكسيكال. بون ننتقلوا للدرس الثالث. فقط ملاحظه قبل ما نكملوا، هذا الفيديو قادر يجيكم شويه طويل، راني تعمدت في هذا الفيديو نديرو ان بو ديتايي، نديرو شويه مفصل باش تفهموا، لانه ما بغيتش نختصر يعني الشرح باش حتى اللي ما فهمش من قبل يقدر يفهم. اذا لي كونيكتور، الدرس تاع لي كونيكتور واش معناها كلمه كونيكتور؟ سو سون دي مو دو ليزون، هي ادوات ربط. اذا هذا ادوات الربط يستعملها الكاتب في النص نتاعو دون ان تكست ارغومونتاتيف ولا نيمبورت كال تكست بور يعني اورغانيزي لو تكست، يعني باش ينظم النص نتاعو ويرتبو ويكون نص متناسق منظم، يستعمل لي كونيكتور. اذا في دون ان تكست ارغومونتاتيف عندنا ديفيرون تيب دو كونيكتور، عندنا عده انواع نتاع لي كونيكتور هادو، وكل كونيكتور عنده الاستعمال نتاعو، يعني ما تقدرش تخلطهم، ما تقدرش تستعمل هذا النوع في مكان النوع الاخر، يعني كل نوع عنده وين نستعمله. مثلا عندنا لي كونيكتور الاولين بور ديجاجي لو بروبليم، اذا باش نطرحوا الموضوع ولا نطرحوا الاشكاليه نتاع النص، موضوع النص، لو تيم دو تكست، نستعملوا كالكو تيب دو كونيكتور. مثلا avant toute chose, avant de commencer، مثلا je dis aujourd'hui, actuellement, de nos jours. هذو المصطلحات ولا هاد لي كونيكتور نستعملوهم وين؟ في المقدمه، في الانتروداكسيون، في البدايه طول كي تبدا كي تكون باغي دير الموضوع نتاعك، تطرح الموضوع نتاعك. مثلا موضوع نتاعك يتكلم عن لا فيولونس، tu dis de nos jours la violence، يعني aujourd'hui la violence est un phénomène très يعني propagé dans les communautés، nos communautés، يعني العنف ظاهرة منتشرة كثيرا في المجتمعات نتاعنا. داكور، في أيامنا هذه، يعني de nos jours. إذا هذا المصطلح
عباره عن اداه نستعملوها في النص نتاعنا باش نبينوا الاخر، باش نبينوا بلي رانا بدينا في الموضوع. عندنا النوع الثاني تاع لي كونيكتور اللي هما بور انترودوير دي زيكزامبل، باش نديروا مثال. ولا قبل هذا النوع الثاني تاع لي كونيكتور هو لي كونيكتور اللي نستعملوهم باش بور انترودوير لي زارغومون، باش نبداو بهم لي زارغومون. عندهم اسم هذو لي كونيكتور، نسميهم لي كونيكتور دينوميراسيون، اللي هما راكم تشوفوا فيهم هنا في الملخص، راهم كيف في الجزء الثاني من الصفحه. لي كونيكتور دينوميراسيون هما ايضا هو نوع تاع لي كونيكتور نستعملوهم في العرض في لو ديفلوبمون دان تكست ارغومونتاتيف بور انيميري بور اورغانيزي لي يعني كلاسي لي زيتاب دو ريزونمون ولا كلاسي لي زارغومون. يعني هي ادوات تسمح بترتيب الحجج والافكار في النص نتاعنا. حتى هما الاستعمال نتاعهم يعني كيما نقولوا هنا نوعي، كل كونيكتور دينوميراسيون عنده الاستعمال نتاعو. كانوا مجموعه من لي كونيكتور دينوميراسيون نستعملوهم باش نديرو لو بروميير ارغومون. مثلا تقديم الحجه الاولى دابور تو دابور، راكم عندكم القائمه بلا ما نقراها. باش كي تبغيو تزيدوا حجه ثانيه تضيفوا بور اجوتي ان ارغومون تستعملوا بوي انسويت اون سكون ليو الى اخره. كي تبغيو التأكيد بإضافة حجة ولا الإلحاح انسيستي، الإلحاح كي تبغي يعني تلح بإضافة حجة جديدة تستعمل هذو دوطون بلوس كو ميوز انكور إلى آخره. وكي تبغي خلاص لو ديرني ارغومون الحجة الأخيرة نتاعك تستعمل ديرنييرمون اونفان اون ديرني ليو. الان اذا النوع الاول تاع لي كونيكتور قلنا اللي نستعملوه في المقدمه. النوع الثاني هما لي كونيكتور دينوميراسيون هذو بالانواع نتاعهم الاربعه. النوع الثالث تاع لي كونيكتور هو لي كونيكتور كون امبلوا بور انترودوير دي زيكزامبل، نستعملوهم باش نبداو باش نديرو مثال. يعني دون ان تكست ارغومونتاتيف قلنا باللي اون امبلوا لي زيكزامبل نستعملوا الامثله من اجل توضيح الحجج. يعني تكون عندي حجه ان ارغومون نبغي نوضحها واش نستعمل ان اكزامبل. باش نبدا ليكزامبل تاعي واش لازم نستعمل الكلمات هذو باغ اكزامبل نوتامون كوم اون ايفي، راهي مش مكتوبه هنايا تقدروا تزيدوها اون ايفي داكور بور بروف، ولا تستعملوا لي دو بوين نقطتين، تكتب الارغومون تاعك دير نقطتين وتمد مثال عليه. مع انه لي زيكزامبل كانوا اللي مازال ما قراوهمش يعتبروا كدرس في المقطع الثالث لا تروازيام سيكونس. اخر نوع نتاع لي كونيكتور هنايا هو لي كونيكتور كون امبلوا بور كونكلور لو تكست، باش نديروا الخاتمه نتاع النص الحجاجي. وش هما لي كونيكتور اللي نستعملوهم؟ بور فينير بور كونكلور اون كونكلوزيون الى اخره. عندكم القائمه هنايا طويله. ان شاء الله نكونوا ما طولناش عليكم. ننتقلوا للدرس الاخير في ما قبل الاخير في الفوكابولير اللي هما لي فيرب لي زيكسبرسيون دوبينيون، ادوات ولا افعال وعبارات الراي. هما اذا كي نبغي نعبر في النص على الراي نتاعي بوغ يعني بريزونتي مون اوبينيون مون بوين دو فيو نستعمل هذه الادوات. يا اما يكونوا افعال كيما جو بونس جو كروا جو تروف جو ريمارك جو سوي كونفانكو جو سوي سور جو سوبوز. المهم ولا العبارات à mon avis d'après moi selon moi j'ai le sentiment que. هذا وين نستعملوهم في لاتيز، يعني في التعبير الكتابي. كي نقول لكم ريديج ان تكست وتبغيو تكتبوا مقدمه، والمقدمه هذيك لازم ديروا فيها لاتيز الراي الشخصي. لازم الراي الشخصي نتاعكم تستعملوا فيه ان فيرب ولا اون اكسبرسيون دوبينيون، تستعملوا فعل ولا عباره من عبارات الراي. اخر درس هنا موجود في الملخص اللي هو لي بروسيدي ارغومونتاتيف. هذا الدرس اللي نقدر نقول لكم باللي قادر تقولوا لي كامل باللي ما درتوش هذا الدرس في القسم. راح نحاول نشرح لكم باختصار فقط، ما نركزوش عليه بزاف. عندكم كما راكم تشوفوا 7 كونيكتور 7 بروسيدي ارغومونتاتيف، 7 وسائل ولا 7 ادوات من ادوات الحجاج. عندنا الاداه الاولى لا ديفينيسيون، التعريف في نص حجاجي. هذه الادوات الفائده تاعهم واش هي؟ كي تكون في نص حجاجي توظف هذه الادوات باش تدعم الحجاج نتاعك داكور. يعني الارغومونطاسيون تاعك باش تردها قويه ومتينه، تستعمل يعني تكون سوليد، لازم تستعمل هذا لي بروسيدي.
كيما لا ديفينيسيون في التكست تاعك تقدر تستعمل تعاريف، تستعمل دي زيكسبليكاسيون شروحات ولا تفاسير. لي زيكسبليكاسيون هذو الفرق بينهم وبين التعريف هو كيما راهو مكتوب هنا في الملاحظه، انه التعريف لا ديفينيسيون تكون مختصره ريزومي بغاف، مي ليكسبليكاسيون الشرح ولا التفسير يكون مفصل ديتايي. اذا الشرح يكون ديتايي ولا ديفينيسيون تكون قصيره يعني تكون كورت. لو بروسيدي ارغومونتاتيف الثالث اللي هو لينوميراسيون التعداد. مثلا تقول il y a 4 types de couscous وتسميهم، دير نقطتين وتبدا تسميهم، الاول فاصله، الثاني فاصله، الثالث الى اخره. هذه لينوميراسيون. ولا كاين مثال ثاني على لينوميراسيون هما لي زارغومون، نقولوا دابور نكتب لو بروميي ارغومون، ensuite لو دوزيام ارغومون، enfin ودير لو تروازيام ارغومون. هذه سي اون انوميراسيون، يعتبر كتعداد يعني اولا ثانيا ثالثا اخيرا. داكور، ان شاء الله تزيدوا تكونوا فهمتوا هذه. المثال او الاداه الرابعه لو بروسيدي ارغومونتاتيف تاعنا اللي هو ليكزامبل ولا ليلوستراسيون، المثال يقدر يكون مثال مكتوب كما شفناه من قبل باغ اكزامبل مثلا وتمد الامثله نتاعك، ولا يكون عباره عن صوره اون ايماج ديرها مع النص نتاعك. بقاو لي هذو ثلاثه الاخرين. بون عندكم لا غراداسيون الى ديدكسيون ما نشرحهمش، خليونا منهم. بقى لنا الاخر طول لا ريفوتاسيون. واش معناها لا ريفوتاسيون؟ معناها جايه من لو فيرب ريفوتي ولا ريفوزي، معناها الرفض ولا المعارضه ولا الطعن في فكره معينه. مثلا كانت فكره الناس يشوفوها انا راني ضدها، جو سوي كونتر. في لو تكست نتاعكم باش تعرفوا لا ريفوتاسيون، تلقاو في الجمله هذيك مكتوب مثلا موجود العبارات التاليه: au contraire, contrairement, je suis contre, je m'oppose. داكور، يعني انا ضد هذه الفكره، يعني كما نقولوا حنايا كونترير يعني على العكس من ذلك. داكور، تمد الفكره نتاع الناس واش يقولوا لي زوتر، ومن بعد تمد الفكره نتاعك نتاع ليدي نتاعك نتايا اللي هي لوبينيون نتاعك، الراي نتاعك. هذو لي بروسيدي ارغومونتاتيف باختصار. كملنا الدروس تاع الفوكابولير، نزيدو لا غرامير. لا غرامير قريتو زوج دروس ساهلين خلاص، تبعوا معايا. عندكم لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف اي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. اولا واش هو الفرق بيناتهم؟ راح كل وحده نتعرفوا عليها. لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف هي تقدروا تقولوا بالعربيه يسموها الجمله الموصوله. فقط انا شرحت لكم برك باش نقرب لكم المثال باش تفهموني كي نشرح لكم. La proposition subordonnée relative est une expansion du nom، يعني كيما l'adjectif qualificatif ou le complément du nom. قريتوهم بكري هذو في السنه الاولى متوسط باللي كي تكون عندي تكون عندي كلمه اسم، بغيت كيما نقول حنا نوضحوا ونبينوا. مثلا نقول لك جومبلوا دو سافون، انا استعمل الصابون ونسكت، انت راك فهمت باللي نستعمل صابون، مي ما عندكش تفاصيل، ما عندكش معلومات على هذا الصابون واش هو. بس كي نقول لك جومبلوا دو سافون ليكيد، راك عرفت معلومه باللي هذا الصابون سائل. ليكيد هذه واش هي؟ سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف. اذا نقدروا نستعملوا لادجيكتيف كاليفيكاتيف باش نوضحوا كلمه معينه. داكور، ونقدروا نستعملوا لا ريلاتيف. هذه كيف تجي لا ريلاتيف؟ في نفس المثال جومبلوا دو سافون ليكيد كي تي لي بكتيري، استعمل الصابون السائل الذي يقتل البكتيريا. اذا كي لما اضفنا لا ريلاتيف هذه كي تي لي بكتيري، زدنا ووضحنا المعنى اكثر حول هذا الصابون. اذا كي نعودوا نستعملوا هذه الكلمات باش نوضحوا كلمه معينه، هذوك الكلمات ولا هذو الادوات المستعمله من اجل توضيح اسم معين نسميهم لي زيكسبونسيون دو نون. اذا لي زيكسبونسيون دو نون هما كلمات نستعملوهم باش نوضحوا اسم معين، النون كيما في الاكزامبل تاعنا لو سافون. اذا قلنا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف elle est toujours introduite par un pronom relatif. دائما كيف تعرفوها روحوا البدايه نتاعها تلقاوها تبدا بان برونون ريلاتيف، تبدا باسم موصول. واش هما لي برونون ريلاتيف اللي لازم تحفظوهم؟ اللي هما كي، كو، دون، او. عندكم 4: كي، كو، دون، او. داكور، عندكم كي، كو، دون، او. هذو تحفظوهم علاه باش يعني كي تلقاوهم في بدايه اي جمله مسطر تحتها ولا تعرفوا بلي راكم دون زون ريلاتيف. ايضا لو برونون ريلاتيف هذا
se place après l'antécédent، يعني قبل الاسم الموصول هذا، قبله راهو كاين اسم دائما، هذاك الاسم اللي يجي قبل الاسم الموصول، الاسم هذاك اللي يجي قبله نسميوه لونتيسيدون، اللي هو نفس الاسم اللي يعوضه لو برونون ريلاتيف. كيفاه؟ نشرح لكم بالعربيه. مثلا نفس المثال السابق، انا استعملت الصابون الذي يقتل البكتيريا، نقول لك وراه لا ريلاتيف، تقول لي هي الجمله موصوله الذي يقتل البكتيريا. هذاك الاسم الموصول الذي كي على من يعود، à qui renvoie le pronom qui، هذاك تقولوا il renvoie au savon، يرجع على كلمة الصابون، يعني الذي، شكون هو الذي؟ هذا هو الصابون، لو سافون. alors في هذه الحالة هذيك كلمة الصابون هذيك هي لونتيسيدون. يعني كي تبغيو تبحثوا على لونتيسيدون واش ديروا؟ تقولوا تطرحوا هذا السؤال، vous posez la question à qui renvoie le pronom relatif، à qui renvoie le pronom relatif. كي تلقاو à qui renvoie le pronom relatif تعرفوا مباشرة لونتيسيدون تاعكم. اما بالنسبه لا بروبوزيسيون كومبليتيف كونجونكتيف، هي دائما تكون تبدا بون كونجونكسيون، سميوها لا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون كو، يعني لا ريلاتيف تبدا يا اما بكي ولا بكو ولا بدون ولا بو، مي لا كومبليتيف باش تبدا بكو دائما. هاد لا كومبليتيف هذه على اسمها كومبليتيف لانها elle complète le sens du verbe qui la précède، يجي قبلها فعل، هذاك الفعل تكمل المعنى نتاعو، elle complète le sens نتاعو. elle ne peut être ni déplacée ni supprimée، ما نقدروش نحذفوها ولا نغيروها الموقع نتاعها في الجملة. هي تلعب دور المفعول به، elle joue le rôle d'un COD، لأنها تجيب على السؤال كوا. مثلا تقولك je pense qu'elle est malade، السؤال تاعها وش هو؟ tu penses à quoi؟ je pense qu'elle est tu penses quoi؟ je pense qu'elle est malade. الإجابة هي أنك تكتب لا كومبليتيف هذيك. هذا كل وحدة تعريف تاعها. لو كان يقولوا لكم يمدوا لكم جملة وفيها كو في البداية هذيك تاعها تبدا بكو، اسكو تسميوها ريلاتيف ولا كومبليتيف؟ راح يعني يصرى لكم مشكل، لانه لا ريلاتيف تقدر تبدا بكو ولا كومبليتيف تقدر تبدا بكو. اذا واش راح نديرو هنايا؟ نشوفوا واش كان قبلها، واش كان قبل الكلمة كو. اذا كان قبل كلمة كو لقينا نو اسم، هنايا نقولوا باللي سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. اما اذا كان قبل كلمه كو هذيك لقيتو فعل ان فيرب، الوغ تقولوا سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. داكور، قبل كو اذا كان فعل كومبليتيف، اذا كان قبلها اسم ريلاتيف. خلاص، اذا وهذيك كلمه كو هذيك اذا كان رانا دون اون ريلاتيف نقولوا بلي لو مو كو هذاك سي ان برونون ريلاتيف، اسم موصول. اما اذا رانا دون لا كومبليتيف، اذا فكلمه كو هذيك نسميوها اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. هذا هو الدرس تاع لا ريلاتيف لا كومبليتيف. فقط ندير لكم تفصيل بسيط حول في الدرس تاع لا كومبليتيف. بعد في بعض الاحيان يبدو لكم سؤال يقول لكم مي لي فيرب اونتر بارونتيز اون طون كي كونفيان، يعني صرف الافعال في الزمن المناسب. هذاك السؤال ويديروا لكم جمله فيها اون كومبليتيف، مثلا جو بونس كال اتر مالاد، نقول لك صرف لي لو فيرب اتر في الزمن المناسب. لو فيرب اتر هذاك عندكم يا اما تصرفوه في الانديكاتيف، لو بريزون دو الانديكاتيف، ولا في لو بريزون دو سوبجونكتيف. وانتم كيف راح تعرفوا هذه؟ اسكو ديروا في الانديكاتيف ولا في السوبجونكتيف؟ راح نمد لكم الطريقه، تبعوا معايا مليح. اذا باش نحددوا الزمن اللي راح نصرفوا فيه الفعل الثاني، كما راكم تلاحظوا علاه سميناه الفعل الثاني. نعاود لكم الجمله، جو بونس كال اتر مالاد، وراه الفعل الاول بونس، الفعل الثاني اتر. لو فيرب الاول راهو يمدوه لكم مصرف، جو بونس كو، خلاص مصرف الي كونجوغي. والدوزيام يطلبوا منكم نتوما تصرفوا. باش تصرفوا واش ديروا؟ تروحوا للفعل الاول هذاك اللي هو في هذا المثال تاعنا بونس. هذاك الفعل تحددوا الى اين ينتمي في هذا الاخر. عندكم يا اما ينتمي لهذو ثلاثه، فيرب دو سنتيمون، فيرب امبيرسونيل، ان فيرب او اكسبريسيون دوردر او دوبليغاسيون، ولا ينتمي لي فيرب دوبينيون ولا لي فيرب دو ديكلاراسيون. اذا كان لقيتوا بلي الفعل نتاعكم مثلا المثال تاعنا جو بونس كو، لو فيرب بونس اسكو سي ان فيرب دوبينيون، هل هو من افعال الراي؟ نعم. اذا مادام لو فيرب بونس هو من فعل من افعال الراي، اذا فان الفعل نتاعنا اتر هذاك راح نصرفوه وين؟ في الانديكاتيف. كما راكم تشوفوا درت لكم انا بالاصفر انديكاتيف، وقتها
اذا نصرفوا الفعل الثاني في الانديكاتيف كيكون الفعل الاول عباره عن فعل من افعال الراي فيرب دوبينيون ولا من افعال التصريح فيرب دو ديكلاراسيون. اما اذا كان الفعل الاول نتاعنا هذاك اللي يكون ديجا كونجوغي، اذا كان هو فيرب دو سونتيمون يعني من افعال العواطف، يعني فعل يعبر عن العاطفه، كما مثلا الخوف، الحزن، الفرح، الرغبه، لا فولونتي، داكور، لا كرانت مثلا، القلق. كيكون الفعل تاعكم ينتمي لاحد هذه المجموعه، يعني احد افعال التي تعبر عن العاطفه، ولا يكون الفعل تاعكم فعل من لي فيرب امبيرسونيل كيما il faut que، ولا يكون ان فيرب دوردر اي دوبليكاسيون فعل من افعال الامر كيما اكزيجي، اوردوني. في هذه الحاله الفعل الثاني نتاعكم تصرفوه او سوبجونكتيف. خلاص فهمتوها؟ اللي ما فهمش يعاود يرجع يشوف هذا الجزء اللي شرحت فيه. كيكون الفعل الاول تاعكم فيرب دوبينيون ولا فيرب دو ديكلاراسيون، alors on conjugue le deuxième verbe de la complétive dans l'indicatif présent. إذا كان le premier verbe نتاعنا de la principale راهو verbe de sentiment ولا de impersonnel ولا d'ordre et d'obligation, alors le deuxième verbe de la complétive راح نصرفوه au subjonctif présent. هناك حالة خاصة اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، هاي باش نوضحها لكم، نيجاتيف ولا انتيروغاتيف. واش معناها؟ شفتوا هذاك الفعل الاول كيما المثال تاعنا جو بونس كو، لو كان هذاك الفعل يكون فيه لا نيغاسيون، النهي، جو نو بونس با كو، لو كان ندخلوا عليه نو با، في هذه الحاله نقولوا باللي لو دوزيام فيرب اللي هو اتر ما نصرفوش في الانديكاتيف في لو سوبجونكتيف، مع انه لو فيرب جو بونس سي ان فيرب دوبينيون الوغ انديكاتيف نورمالمون، مي كي نلقاو دائما نو با، كي نلقاو الجمله تاعكم الفعل الاول فيه نو با ولا نو ريان ولا نو جامي، المهم لا نيغاسيون، النهي، اذا فان الفعل الثاني يصرف مباشره في لو سوبجونكتيف. نفس الشيء اذا كان الفعل الاول تاعنا فيه صيغه السؤال، l'interrogation مثلا نقولوا penses-tu quel être malade، penses-tu quel être malade. في هذه الحالة أيضا راح نصرفوا الفعل تاعنا الثاني في لو سوبجونكتيف. علاه؟ لأنه هناك صيغة السؤال. خلاص أتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس. يعني ننتقلوا باختصار شديد لا كونجوغيزون باش ما نطولوش في الفيديو. لا كونجوغيزون واش فيها زوج، le présent de l'indicatif وعندكم le présent du subjonctif. le présent de l'indicatif سهل، قرأتوه بكري، عندكم هذا الجدول تاع لي تيرمينيزون، برومي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. انا واش ننصحكم يا السنه الرابعه متوسط واش تحفظ في البريزون دو لانديكاتيف. يعني نهضر عليك انت اذا كان راك تلميذ ضعيف في اللغه ولا ناقص في الفرنسي، ودائما توضر دائما يروح لك السؤال هذا تاع لا كونجوغيزون تغلط فيه. حاول تحفظ لو فيرب اتر افوار، ساهلين حفظتهم في السنه الثالثه ابتدائي. فيرب اتر افوار تحفظهم، وتزيد تحفظ لي تيرمينيزون تاع البرومي جروب والدوزيام جروب، او اس او ان اس او زد او ان تي، ولا عندك اي اس اي اس اي تي، اي 2 اس او ان اس، اي 2 اس او زد، اي 2 اس او ان تي. هذو تحفظهم لانه هذو ساهلين تطبقهم. واش دير برومي جروب يمد لك فعل تو ايفاس لو ار و ترومبلاسي بلا تيرمينيزون. deuxième groupe tu effaces le IS le IR تاع الانفينيتيف، تحذف لو IR وتزيد لهم وترومبلاسيها بلا تيرمينيزون، سهله. يبقاو لكم التروازيام جروب اللي هما افعال متغيره لو غاديكال تاعهم يتغير. هذو لازم تكونوا يعني تكونوا دائما تطالعوا في الفرنسي وتعرفوا لا كونجوغيزون، يعني ما راحش نتكلموا عليها. راح نشرح لكم فقط الحالات الخاصه هذو لي كاب بارتيكولير دي فيرب، كفايه بعض الحالات الخاصه اللي نديروهم على الافعال. كيكون عندي فعل يكمل بالسي او ار، هذا لو فيرب برين اون سي دي بور نو، كي نصرفوه مع نو نديروا له لا سي دي. مثلا لو فيرب كومونسي نكتبوه كومونسون وهذيك لو سي نديروا تحتها اون سي دي. الافعال اللي يكملوا بجي او ار برين ان او devant le G pour nous، كي نصرفوهم ايضا مع نو نو مونجون، هذاك جي او او ان اس، يعني قبل ما نديروا لا تيرمينيزون او ان اس نزيدوا لو او. لي فيرب اللي يكملوا ب ايغريك او ار، لي فيرب اللي يكملوا ب ايغريك او ار لو ايغريك تاعهم يرجع اي، داكور كي نصرفوه. اما الافعال اللي يكملوا ب ا ايغريك او ار يقدروا يخليوا لو ايغريك تاعهم، يعني يقدر الايغريك تاعهم يرجع اي ولا يبقى كيما راه. اما الحاله الاخيره واللي هما الافعال اللي يكملوا ب او ال او ار او تي او ار.
هذو الافعال ils prennent de l كيما مثلا le verbe appeler نقولوا j'appelle e de l e d'accord appeler appelle هذو الافعال يدوبليو لو ال نتاعهم ونفسهم تاع تي. اما هناك حالات خاصه صوف هذو الحالات الخاصه ما يدوبليوش لو ال وما يدوبليوش لو تي كيما لو فيرب acheter نورمالمون نقولوا j'achète de تي او لا مي هنايا ما نديروش نقولوا j'achète e accent تي او j'achète e accent تي او داكور. اذا كيما قلت لكم هذه هي الاخرى يعني هذو الحالات الخاصه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذو الحالات الخاصه. باختصار نزيد لكم لو بريزون دو سوبجونكتيف وهكذا نكونوا كملنا المراجعه نتاعنا. لو بريزون دو سوبجونكتيف بون واش فيه؟ لو سوبجونكتيف واش معناها؟ لو سوبجونكتيف هو نوع من الازمنه لو سوبجونكتيف بريزون اللي نستعملوه بور اكسبريمي لانسيرتيتود. واش معناها لانسيرتيتود؟ معناها عدم اليقين كي تكون ما راكش متاكد داكور. على العكس من ذلك لانديكاتيف بريزون كما نعرفوا من قبل نستعملوه في لا سيرتيتود يعني في اليقين كي يكونوا متيقنين ومتاكدين. كي تحبوا تصرفوا ان فيرب او بريزون دو سوبجونكتيف عندكم هاد لي تيرمينيزون لازم تحفظوهم. البروميي جروب او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. دوزيام جروب اي 2 اس او اي 2 اس او اس اي 2 اس او اي 2 اس اي او ان اس اي 2 اس اي او زد اي 2 اس او ان تي. ولا تقدروا تقولوا باللي الدوزيام جروب تزيدوا لهم برك اي 2 اس ولا تيرمينيزون وتطبقوا عليهم نفس لي تيرمينيزون تاع البروميي جروب. اما التروازيام جروب عندهم نفس لي تيرمينيزون تاع البروميي جروب فقط واش يتغير انه لي فيرب دو تروازيام جروب يشونج لو راديكال. لو راديكال تاعهم يتغير كيما قلت لكم. انت يا تلميذ بغيت تضمن النقطه نتاعك في لو سوبجونكتيف واش دير؟ احفظ لي بروميي جروب دوزيام جروب ساهلين وزيد احفظ اتري افوار. اتري افوار لازم تحفظه داكور. كي تحفظ اتري افوار وتزيد تحفظ الاخر تحفظ البروميي جروب والدوزيام جروب راك ضمنت على الاقل اكثر نصف العلامه ولا اكثر في الاخر في لا كونجوغيزون نتاع لو بريزون في لا كونجوغيزون تاعك. يبقاو لك التروازيام جروب اذا كان انت عندك من قبل ولا كي يكون عندك الوقت هذه يعني مدالك اللي راهو خلاص راهو يعني في ليله الاختبار وما عندوش الوقت. اما اللي عنده الوقت يقدر يحوس يبحث في سور انترنت ولا في لو ديكسيونير على الافعال تاع التروازيام جروب وكيفاه يتصرفوا. كل فعل كل مجموعه من الافعال عندهم تصريف خاص. فقط او سوبجونكتيف كما قلنا ملاحظه هذه باللي التروازيام جروب راهم يتغيروا. خلاص هذه مراجعه خفيفه للدروس. شوفوا بقات الوضعيه وبقاو هذو الاسئله صيغ الاسئله هذو راح نديرهم لكم ان شاء الله في الفيديو الثاني والوضعيه راح نديرها في الفيديو الثالث. هذا هي المراجعه نتاعنا ان شاء الله. وراح ندير لكم حتى نماذج وضعيات ادماجيه فقط راح نحاول ندير لكم كلش. قبل ما ننهيو فقط الفيديو نتاعنا راهو فيه نصف ساعه مليح وفيديو ديتاي يعني اللي ما قراش طول يقدر يشوفه. قبل ما ننهي الفيديو فقط نحب دائما نذكركم باللي كاين موقع معلم موقع هايل بزاف موقع يقدم خدمات للتلاميذ والاولياء على حده. يعني كي تحب تتابع الابن نتاعك ولا انت كتلميذ بغيت تتبع المستوى نتاعك يعني مهم. هذا الموقع موجه لتلاميذ المتوسط وتلاميذ الثانوي كامل. تسجل في هناك عدة مواد متوفرة. تسجل في المواد اللي بغيتهم انت واللي مدة فصل ولا فصلين ولا عام كامل كيما بغيت انت تسجل في هذيك المدة وعندك الاخر عندك خدمات يقدموها لك اكثر من 1000. الموقع هذا فيه يعني لا باز دو دوني نتاعهم فيها اكثر من 1500 تمرين اكثر من 1000 سؤال تقييمي فيها حصص فيها يعني خدمات ما يعني كما نقولوا متكامله يعني فيها كلش داكور. ويعني وما فيها لا كتاب لا والو قال سور انترنت في لو تليفون تاعك ولا في الاورديناتور اذا عندك تحل التمارين خلاص ما تشري لا لي جيد ما تحتاج والو. فيهم تمارين تاع الكتاب مدرسي فيهم تمارين خارجيه يعني كيما نقول حنايا باش ما تستغنى على الكتب الخارجيه اطلاقا. كل شيء داروه لك في الاورديناتور ولا في لو تليفون كامل عندكم دي تليفون بورتابل. وزيد فيه الذكاء الاخر يعني تقنيات الذكاء الاصطناعي. انت كي تشري جيد يعني كتاب كي تحل تمرين ما على بالكش الحل نتاعو وقادر حتى تلقى الحل ما تفهمش داكور. هذا انت كي دير هو يصحح لك الحل نتاعك ويمد لك الاجابه نموذجيه بالتفصيل بالشرح نتاعها وما يمد لك العلامات مثلا يدير لك اختبار هكذا تقييمي تجاوب عليه ويمد لك النقطه نتاعك هكذا تعرف المستوى نتاعك وين راه داكور. اذا الموقع كما قلنا يقدم بزاف خدمات هايله وفيه كما قلنا لوحه البيانات هذه فيها العلامات نتاعك الاسم نتاعك المهم لو كونت نتاعك كامل تسيره.
وفيه بزاف خدمات كما قلنا ما نقدروش نقولها في هذا الفيديو لانه طويله وراح تدينا الوقت. فقط راح نخلي لكم في صندوق الوصف تاع هذا الفيديو نخلي لكم الروابط نتاع موقع معلم من حيث لاباج فيسبوك نتاعهم، بعض اراء التلاميذ باش تقولوا باش تعرفوا يعني بلا راكم في مكان كما نقولوا حنايا ثقه، وحتى طريقه الاشتراك في هذا الموقع. وعندكم ان كود برومو، هذا الرمز الترويجي تدخلوه تهزوه من عندي، راه مكتوب في صندوق الوصف زاد 302 زاد 302. هذا لو كود برومو تستخدموه باش تستفيدوا من تخفيض، يعني نقصوا لكم تخفيض 10% حصري للتلاميذ اللي راح يروحوا من هذه القناة. نتمنى تكونوا فهمتوا ان شاء الله واش درنا كامل في هذا الفيديو. اذا كان عجبكم الفيديو خليونا دي كومنتار على هذا الفيديو، واذا عندكم اسئله ايضا خليهم في لي كومنتار، ونتمنى منكم ديرونا يعني دي جام سور لا فيديو باش تطلع بزاف يعني يشوفوها باقي التلاميذ. وايضا يعني سي فو نات با ابوني على الشان، اذا كان شفتوا بلي المحتوى تاع لاشين استفدتوا منه ديرونا ابوني سيل فو بلي. الوغ جيسبر تكونوا كامل فهمتوا واش شرحت. نلتقي ان شاء الله في الفيديو الثاني، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.